فتنا بال tiger يا ويلي، خلصنا من ال shark فتنا على ال tiger. ال tiger هو تليفون جديد، Tiger 10. هيدا التليفون، هيدا هو كاميرتين. هيدا التليفون 6.56 شاشته، 5180 بطاريته. هيدا الكاميرا الأمامية 8 والخلفية 50. هيدا هو الأوسكال. هي قطة جاي حدا ينافس معنا، عم نمشي عن بعد، عم نكبر مع بعض. هيدا التليفون بس بدنا نقلكن اسمه Tiger 10، كفالة سنة، كفالة 3 اشهر على الشاشة. هيدا التليفون لازم نشرح لكم عنه. هيدا التليفون بيفتح اول شيء بيجي 8 زائد 8 256 جيجا. هيدا التليفون ليكو سرعته، اتفقنا T 606 chip، 5180 بطاريته، 16 256. تليفون روعة وسعر أروع. بتعرفوا قد ايه حقه هيدا التليفون؟ هيدا التليفون مع سماعة اسمه اللي هي الأوسكال 5، بيجي معه speaker السيارة، بيجي معه cup النسكافيه، وبيجي معه شمسية الشتاء وال protection الازاز بقلبه، وبيجي معه ال cable وال charger، وبيجي معه ال cover بقلبه. بس حقه $125. شو بدك احسن من هيك؟ 16 256، Tiger الكبيرة. و Tiger مش اي رقم، Tiger الرقم 10. تفضل Tiger رقم 10 طحش لعنا. بلشنا بالصغير وبكره بتشوف الكبير. وصار فيني اقول لك كل عام وانتم بخير، و Merry Christmas و Happy New Year. وروح.